السلام عليكم البنات، ان شاء الله راكم بخير. اليوم جيتكم بهاد la vidéo تاع شاباتي ولا فطائر، يجوا بزاف بزاف بنان وخفاف، ماشي معجنين وسهلين، يعني تمتم توجدوهم. لهنايا البنات، انا كنت درت العجينة déjà mais ما وريت لكمش كيفاش درتها، mais راح نقول لكم la recette اللي هي ديروا 3 كيسان فرينه ومغرف كبيرة خميره تاع العجين ومغرف كبيرة سكر ومغرف صغيرة تاع الملح وربع كاس زيت. هادو نخلطوهم كامل ونلموها بالماء دافي، ومن بعد نخليها تخمر شوية بيد ما نوجد هاد الحشو. ومن بعد نقرصها كيما شفتوها في الطبسي نقرصها. انا لهنا 3 كيسان جاوني 7 حبات البنات، اللي حبت تضاعف الكمية تضاعف. ومن بعد تيك نقرصوها كيما راهي، نخلوها تريح شوية ونحلوهم يعني. والحشو هذا هو الحشو راهو رايح يكون اختياري. انا درت ال thon، قطعت البصل، درت فريت قطعتها des carrés صغار، مايونيز، اللي عنده فرماج يزيد fromage cheddar، يعني يجوا بزاف بنان. وهكا نحلها بالزيت. انا هنايا البنات راح نعطي لكم فكرة برك، هذه الاولى اللي سيتها درتها على شكل سوفلي، ومن بعد الاخرين كملتهم كامل مدورين. كي درتها على شكل سوفلي في الطياب تاعها تاخذ بزاف الوقت وما طيبش مكامل les côtés، تعذبكم في الطياب. و sinon كي ديروها مدورة شغل تساعدكم، طيب من التحت ومن الفوق، ومن بعد تيك في les côtés تدوروا كامل الحواشي طيبوهم هكاك يجيكم شكل شباب تاني. هنا كيما راكم تشوفوا البنات فارسيتها، يعني la farce ديروا واش تحبوا، واش راكم حابين نتوما هكا البنات، ونغلقوا عليهم ونطيبوهم. وكاين تاني ملاحظة، الطاجين كي تشعلوا عليه شعلوا نار قليله à petit feu، ماشي كامل قليله، شوية فوق ال à petit feu، شوية فوق ال à petit feu، يعني باش يطيبوا لكم dorés هكا محمرين شابين هكذا البنات. و سعفوهم شوية في الطياب على خاطر يطولوا شوية وانتم تعسوا فيهم وتقلبوا فيهم هكا البنات. انا مع الاول قلت لكم درت شغل سوفلي، ومن بعد عذبتني في الطياب درتهم مدورين، يعني ساعدوني وجا الشكل الشباب تاني. وهنايا بعد ما كملتهم صورت لكم حبه مقسومة، هاي لك كيفاش جات، جاو خفاف خفاف راكم تشوفوا، ما كاش كامل العجينة ولا جاو croustillantes تاني، جاو ما شاء الله. هام ليك البنات، وان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم، واللي جازت منا ما نقولك غير ديري لنا abonner. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.